نحضروا مع بعضنا ساندويتشات سكالوب. Donc عندنا سكالوب حاطينه في شوية قارص، خليناه تقريبا ساعه. عندنا des cubes نتاع طماطم، عندنا des cubes نتاع فلفل، بصل، موتزاريلا، شوية ملح وفاح متاع دجاج وفلفل اكحل، شوية هريسه وشوية جبن، وحضرنا زيت زيتونه. خليكم معانا. خلينا الغاز، نحطوا الطنجره متاعنا، نحطوا شوية زيت. نزيدوا البصل، خليه يتقلى شوية على نار متوسطه، وبعديك نحط عليه سكالوب والفاح. اول ما نحس البصل نتاعنا بدا يذوب، نحط عليه السكالوب. نحط عليه الفاح. نصبوا les cubes نتاع الطماطم ونخليو الفلفل اخر حاجه، خاطر même pas معناها نغطيو عليه الغاز ونخليوه شوية. نعم، باش نحطو توا الفلفل كي نحسو اللي الطماطم بدات تذوب. Entre-temps باش نحضرو الخبز، نحلوه، نحطو فيه شوية هريسه وجبن، نحطو جبن موتزاريلا نتاعنا ونسكرو الغاز. C'est bon، توا بديتا كي نقصنا عليها ذاب الجبن، باش نعمروها بالحشو اللي حضرناه. هكا نكون حضرنا الساندويتش متاعنا.